الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وفرج كروبنا وتول أمرنا واحفظ بلادنا يا من تسامعت القلوب نداءه وتراقت الألباب صوب حماه يا من تسامعت القلوب نداءه وتراقت الألباب صوب حماه وتسامت الأرواح في عليائها فلكمرت للنور في علياه يا من يسبح كل شيء طائعا ويقدس الأعلى الذي سواه يا من يسبح كل شيء طائعا يا من يسبح كل شيء طائعا ويقدس الأعلى الذي سواه فالأرض قالت
جئت طوعا للذي خلق الخلائق جل في علياه والشامخات الشم أيضا أوابا منصاعة لله رزاقه حقا ولا ينسى سيدي يا رسول الله أنت الذي من نورك البدر ابتسى والشمس مشرقة بنور بهاك أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لصراك وبك الخليل دعا فعادت ناره بردا وقد خمدت بنور سناك وبك المسيح أتى بشيرا مخبرا بصفات حسنك مادحا لعلاك والأنبياء وكل خلق في الورى والرسل والأملاك تحت لواك أنشدت في مدحه أحلى أناشيدي أنشدت في مدحه أحلى أناشيدي والطير في لوحه أشجاه تغريدي وكل من يتغنى في شمائله وكل من يتغنى في شمائله كأن في فمه مزمار داود ربنا يا ربنا ربنا صل على خير الورى ربنا يا ربنا صل على خير الورى هل دعاك الشوق يوما للسرى نحو بيت الله في أم القرى هل دعاك الشوق يوما
ربنا صل على خير الورى رحمة كل يوم عنده من إلهنا زينة للورى رحمة كل يوم عنده من إلهنا زينة للورى كل من طاف به يسعده غفر الله له ما قد جرى ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا صل على خير الورى ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا صل على خير الورى سيدي يا رسول الله يا من شفاعته في الحشر أمنيتي ومن يقيني عذابا بت أخشاه يا من شفاعته في الحشر أمنيتي ومن يقيني عذابا بت أخشاه يا سيد العقلاء يا خير الورى يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت على الأكوان بدرا نيرا والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم قدره العالي المفضل وصفه الغالي المكمل قدره العالي المفضل وصفه الغالي المكمل وحي ربي قد تنزل بالحبيب مولاي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها خير خلق الله طه مثل شمس في ضحاها هذه الدنيا نراها
صلى الله عليه وسلم قال أتت الهادي غزالا تشتكي تبدي مقالا أتت الهادي غزالا تشتكي تبدي مقالا يا إماما للرسالة كن ضميني يا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم روضة الهادي نبينا هيئت للمتقين روضة الهادي نبينا هيئت للمتقين كل من قالوا رضينا بالحبيب مولاي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم هذه الدنيا تزول والبقاء ليس يطول هذه الدنيا تزول والبقاء ليس يطول أين من يمشي يقول أين من يمشي يقول كن شفيعي يا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى